ثنايا سلاح وقضوا كل عتبات تشكيلة مراجل خوش تشكيلة محتار ابدي يا قدومه ابدي يا عجيد بهاي متحير ابدي يا عجيد بزلمك شخير موقف معه بالسلطان ودي كم ابدي يا عجيد بزلمك شخير موقف معه بالرمان ما خلاني متحير بهاي تعلمت بيش ابتدي بيا حيد ندر العارك برمان خال وساندد عير يوم صار مكون كظمك فالخالي هسه السمح هالشي يقول خاله منين ما يدري بخال علي وابن حسين عد النشام علي وراس القوم وحيرا وين نصب بصار المعزبين اللي يحلف لوك اضعابر من تعبرنا الصحه وياك ادعير بيشه وصفها محرت بيها ابو مصيف سبع والزينه حاويها لا ترمي ادعير بيشه وصفه هم حرت بيها ابو مصيف سبع والزينه حاويها التغت ربعه وعمام عيب يحكيها في كيسي سلاحه وصدق راعيها من ثار ما دنق راسه تمنيت الوقت ذاك الهل دايم كما امن الشام تحكى ونايم تغرب عليه بطار ما وموت غنى عن الوصف تدرون بي كاظيم منك يشتي ومصيت ما يحتاج نوصف بي قبل حق السلف بالوادم يعاني هواي بخاد عدنا وبالعرض واحد يعني متكاتفين قبل حق السلف بالوادم يعاني هواي بخاذ عدنا وبالعرك واحد خبل ماوي تونس من توزع لي ابن حسين نشمو باخت الواريد العيد العده البطك مو من يقضي صوم العيد يا شام تظل تذمنا وحقك تصيح صفا وحدر الترب مشاي تفليح يا شام تظل تذمنا وحقك تصيح صفا وحدر الترب مشاي تفليح يا شام تظل تذمنا وحقك تصيح صفا وحدر الترب مشاي تفليح وعليكون القبل وياه ما ميتين وهو ما تصير علينا ابو شريح الفيل وعليكون القبل وياه ما ميتين وهو ما تصير علينا ابو شريح احذر حلق المنطوي السمل بسنها تذب عليك هذا اللي يقول غير ضعفوا هذول العددتهم عود كانوا للسلف قاده مو موت الله ماتوا ما يغثني القال مثلهم فشله مني يموت بوساده هذول العددتهم عود كانوا للسلف قاده مو موت الله ماتوا ما يغثني القال مثلهم فشله مني يموت بوساده واعتهم واحدهم يعيد من يثور الماء ولو عانت حموله يفوت بعناده ما منهم واحد طخ راسه ولو هسه شباب العدنا ما قصروا ولو هسه شباب العدنا ما قصروا قضوا عتباتهم كل عتبه ما خلوا ملقاهم جمر بثمين هن يعضاي بملاقى العدا وخطار ما بردوا
والله ما لقاهم جمر باثنين هني اعضاي وبملاقى الصد 9 وثولة بملاقى الصد